مرحبا. اهلين. كيفك؟ تمام، وانت كيفك؟ تمام، شو الاخبار؟ تمام الحمد لله، انت شو اخبارك؟ تمام، تعرفينا عن حالك؟ اسمي سيدرا. سيدرا، اهلا وسهلا. سيدرا، هلا بدي اسالك، هلا بما انه نسبة البنات كثرت عنا ونسبة الشباب قلت، فالشباب عم تقول انه من الصحيح انه نحن نتزوج وحده وثنتين وثلاثة، فانت كبنت ممكن تتقبلي هذا الموضوع؟ لا ابدا، مو عدل كمان انه ياخذ وحده وثنتين وثلاثة، خلص وحده وبكفي بالمكفى يعني هيك. يعني انت بتحسي انه ممكن لا، يعني بتقدري انه بنت تشارك جوزك بحياته، بتفاصيله، بذكرياته؟ لا ابدا. يعني في بنت بتتحمل برايك هذا الشيء؟ لا، ما بتتحمل ابدا. ليش برايك البنات انه خلص انه هذا الشخص بيكون special لهم، يعني شيء خاص فيهم؟ يعني عاطيه قلبه ومشاعره ويروح يعطيها لوحده ثانية، ابدا مو راكزه. وانا كمان مثلا يعني مثل ما هو شايفها حلوة بحقه انه يعطي مشاعره لوحده واثنتين وثلاثة، انا اروح اعطي مشاعري لشب، لاكثر من شب، مو لشب واحد، هو رح يلاقيها حلوة؟ ابدا. فمو عدل هذا الشيء. طيب سيدرا، بدي اسالك هلا، لو كان في فارق مادي بينك وبين شريك حياتك، ممكن هذا الشيء ياثر برايك على العلاقة؟ لا ابدا، لانه مو كل شيء بالمال. مو كل شيء بالمال. هلا في كثير ناس بتقول انه هو المال بيصنع السعادة وبيشتري السعادة، انه اي شيء بدك اياه واذا كان معك مال ممكن تقدري تحصلي عليه. تماما. هلا هو انه يعني انت مع بيجيبها، يعني بيجيب المال لما لا؟ بيجي المال يعني. طيب سيدرا، بدي اسالك، هل انت بتآمني بمقولة انه المال بيشتري السعادة؟ ايه اكيد بيشتري السعادة، لأنه المال كل شيء. طبعا، برافو عليكي، أول مرة حدا بيجاوب جواب صريح ومنطقي. طيب خلينا نحكي شوي عن سيدرا. سيدرا لو كان معها المال الكافي، شو ممكن تجيب؟ شو ممكن تحقق؟ رح أحقق كثير شغلات نفسي فيها حققها. شو الشيء اللي انت بتحلمي يكون في عندك شيء خاص فيكي؟ اني صير حلاقة، انه اشتري الشيء اللي لازمني، اني ساعد الفقراء والمساكين والمحتاجين، يعني هذا الشيء اساسي. بس. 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 طيب خلينا نحكي باقي الي لهط. طيب سيدرا، شو شريك احلامك اللي انت ممكن اللي بتتخيلي انك تعيشي معه، معك تعيشي حياتك؟ عنده اخلاق اهم شيء، شخصيته تكون حلوة اهم شيء. شخصيته حلوة، انه بيعرف يحكي لبق، لما شكليا حلو. هلا هو مو كل شيء بقوله بالشكل، بس انه قد ما كان الواحد بده يتصبح بوش حلو، مو بشع، بوش بشع. يعني اهم شيء الاخلاق يعني، ويكون عنده دين، اهم شيء الدين كمان. ان شاء الله يا رب على سيرة تلاقي ابن الحلال هيك اللي بيصير قلبك وخاطرك. ان شاء الله. شكرا كثير يا سيدرا. اهلا وسهلا. شكرا. اهلا وسهلا.